شوفوا الفيديو يا واحد، لا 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 لا، لا. اي وحده حباسه، يرحم باباك. ما تقوليش كيما هاك، مازالت الدنيا بخير. صح واه كاين حقرونا بالعين، بصح كاين الناس الملاح. علاه نشوفوا فيهم كاع كامل كيف كيف؟ وشكون تدخل له في راسه باللي انت خاطيك؟ دوك انا كيفاه نقنعه كي يجي يخطبني باللي انا داخله الحبس وباللي ما درت والو، باللي انا خاطيني وغي دافعت على روحي؟ لو كان حتى يقبل بيا يقعد يعايرني بها، ومن بعد الا ماشي هو يعايروني بها مواليه، وانا ما خوتي والله غير هدرت هدرة معقولة، وهذا الموضوع مش غير على النساء، النساء والرجال خوتي. وكم من مساجين دخلوا ظلم، وكم من مساجين دخلوا ظلم، لكن الشعب الجزائري شعب ما يرحمش يا خوتي، إلا أقلية. الشعب الجزائري شعب يشوف يقول لك هذاك دخل الحبس يسمى إنسان ما يصلحش، إنسان كذا وكذا، بصح ما يحطش في راسه أنه ممكن هذاك دخل للحبس ظلم يا خوتي، ممكن ظلموه. وكم من مظالم، المظالم اللي راهم في الحبس كثر من الناس اللي دارت الشيء هذاك خوتي، وعن تجربة رانا نشوفوا فيهم خوتي. لهذا سواء النساء ولا الرجال حاولوا خوتي تميزوا القلب. الانسان اللي قلبه باهي راهو باين، والانسان اللي قلبه خايب راهو باين خوتي. وحتى لو كان واحد غلط صح دارو غلط وتاب عليه ربي، ولا تائب، انسان تائب، انسان محترم خوتي، ولا يمشي في طريق ربي، ولما لا خوتي، باب التوبة ديما راهو مفتوح، وما حناش حنا اللي خلقناه باش نحاسبوه، عنده ربي هو اللي يحاسبه. على بها لازم نرحمه من في الأرض، حتى كي نطلبوا الرحمة من اللي في السماء خوتي يرحمنا. على واس؟ لأننا نرحمه خلقه خوتي. وهذه ما قلتهاش، هذا قالها رب الكون. الحمد لله. وما تنسوش الصلاة على نبيكم محمد خوتي، وتعطيوني رأيكم في التعليقات.